بيع بقى يبيع يجيب الهرس. انت انزل نزل انزل بس 5-1 عشان لو اقرب بقى او مكتب انا عايز اوصل عليك لو انزل 5-1 بس انا ما تتكلمش علينا احنا بقى. ادموكي محمود وانت انا بتجري في حته لسه معلش كبير ولا ايه؟ حيوان ده يا عم خليه يبطل يا عم تعالى ادموك فكك يا عم يلا يلا بتاع اللانسة يا يالا فين بتاع اللانسة يا يالا يا عم ده تعبان يا عم على ماشي يا اشرف فين الدموكي الصبك يا نظفنا الشوارع اهو